في السنين الاخرى كثرت برشا الفيديوهات والمحاضرات على ال motivation والنجاح وكيفاش تطور من روحك وكيفاش تطور في خدمتك، وكل حد عنده تجربته وعنده طريقته. فما اللي كلامه يتماشى مع نسبه كبيرة من الناس، وفما اللي تلقاه كلامه ياثر على الناس فترة صغيرة كهو. زعما المشكلة من الطريقة ولا اللي يوصل في ال message ولا اللي يسمع؟ اول حاجة لازم تحطها في مخك اللي الكلام من غير فعل ما يوصلش. معناتها ماكش باش تنجم تلقى حد يحسن بدنه وقت اللي هو يتفرج على فيديوهات sport كهو من غير ما يقوم ويمشي يترانا. هذا اللي يصير زاد مع برشا ناس اللي تتفرج على فيديوهات كيفاش تنجم تدخل برشا فلوس في فترة صغيره، وقت اللي هذا الكل ما عندوش معنى من غير تطبيق وتعب. ثاني حاجه، مش تجربه انسان تنجم تتماشى مع الناس الكل. كان انت تخدم بطريقة معينة مش لازم الناس الكل تخدم بنفس الطريقة كيفك. حاجة باهيه كيف الانسان يبارتاجي تجربته واغلاطه مع العباد، ويمكن يسهل لهم طريق طويل وخبره سنين. اما الاغلبية فما حاجات باش تتعدى بهم وحدك، مش باش يفهمك فيهم حد. واخر حاجه، مفهوم النجاح يختلف من عبد لعبد، وانت جرب اسال روحك زعما شنو معناتها النجاح.